كاب اف ام، الكلمة ليك. مازلنا نحكيو مع المترشحين للانتخابات البلدية عن قائمة الاتحاد المدني. بلدية نابل تحضر بحدنا مدام نجلة حريقة، الدائرة الانتخابية نابل واحد. صباح الخير مدام نجلة، مرحبا بك. صباح الخير لله وشكرا على الاستضافة. مرحبا بك معنا على كاب اف ام. دونك مدام نجلة نحكيو على قائمة الاتحاد المدني البلدية نابل. أكيد مدام نجلة حريقة نتعرفوا عليك. ساعة سامحوني على صوتي اللي ما يتعدش برشا في الراديو خاطرني مريضة شوية. لطفا عليك، إن شاء الله لاباس. ألوغ أنا اسمي كما قلت أنت نجلة حريقة حرم تلاتلي، عمري 54 سنة، أم لزوز بنيات. تكويني الأول أنا مهندسة في الهندسة المدنية جيني سيفيل، ومتحصلة على تأهل جامعي، وخدمت كمهندسة أولى في وزارة التجهيز في إدارة الطرقات، واليوم نقري كأستاذة جامعية في مدرسة للمهندسين. واضح. دونك نحكيو على قائمة الاتحاد المدني بنابل. علاش اخترت القائمة هذيا؟ قبل ما نجاوبك خليني نفكركم شنو هو الاتحاد المدني. الاتحاد المدني هو مجموعة من مستقلين ومن ممثلين عن المجتمع المدني، و11 حزب. 11 حزب كما افاق تونس، مشروع تونس، البديل التونسي، المبادرة، حزب الجمهوري والى اخره. الجماعة هذوما قرروا باش يتقدموا للانتخابات البلدية في نفس القائمات، والاتحاد المدني موجود في أكثر من 40 بلدية في الانتخابات هذه، ومنهم قائمة نابل. يقول قائل علاش؟ منين جات هالفكرة ذي؟ علاش؟ على خاطر اليوم قدام المشهد السياسي اللي فيه أكثر من 200 حزب، التوانسة ضاعوا ما عادش يعرفوا لشكون يسمعوا لشكون يتبعوا، وعلى ليميت فدوا وهربوا من السياسة. دونك من هنا جت فكرة الاتحاد المدني باش يعاون التوانسة على الاختيار، وسورتو يقول لهم راهو يا ناس يا توانسة مش الأحزاب الكل متعاركة، مش الأحزاب الكل تاكل في بعضها، سامحني على الكلمة، كما راهو فيه في التلفز، راهو فما أحزاب قررت باش تحط اليد في اليد باش تخدم تونس وباش تقدم بتونس. هذه فكرة الاتحاد المدني. باهي أنا حصل لي شرف باش نترأس قائمة الاتحاد المدني في نابل. قلت علاش الساعة؟ علاش على خاطر البلدية تهم الناس الكل، على خاطر البلدية راهي ماهيش كيما التشريعية. البلدية كي تخرج من دارك وترى جارك، كي تجي تلوح الزبلة على الصباح، كي تمشي في الكياس وتحفي حفرة، كي تصب الشتاء وما تعرفش الدنيا غارقة شنو باش تعمل، هذيك كل البلدية. وانا من معناتها دو باغ الفورماسيون تاعي كانجينيور جيني سيفيل حاجه تهمني وراه في العوج، ونحب نصلح العوج هذاك، وباش نقعد في تركينتي مانيش باش نعمل حاجه كبيره. دونك قررت باش ندخل البلديه باش نساهم بالتجربه اللي عندي. والخدمه البلديه كما نقول فيها جماعه القائمه نتاعي راهي دخلت لها سورتو بناتي اللي يحبوا نابل واللي يموتوا على نابل، واللي هي مش تقعد لهم نابل، وكما بنات كما نقول بناتي كما نقول اولاد الناس الكل، اولاد النوبليه اللي شنو مش نخليو لهم. احنا والدينا راهو خلوا لنا نابل طياره، احنا شنو مش نخليو لهم. باهي دونك القائمة فيها مجموعة من الأعمار، من الشباب. أي ولا تعطينا عليها فكرة؟ القائمة في نابل احنا عندنا 30 عضو، ما نجمش نقدم لك واحد راهو باش نقلقكم، سي با لو بوت. اللي يحب يشوفنا واحد يجينا اليوم، عندنا اجتماع في الكيوبس باش نقدموا فيه الأعضاء واحد ومش نقدموا فيه البروجرام نتاعنا. اما خلينا نعطيك بسطة جينيرال على القائمة نتاعنا. القائمة نتاعنا تلقى فيها المعاطل على العمل والطبيب، تلقى فيها الحرفي والتاجر، تلقى فيها الأستاذ والمهندس، تلقى فيها أستاذ الرياضة اختصاص فوت، وأستاذ الرياضة اختصاص هونت، تلقى فيها المتقاعد واللي مازال دوب خطيت الباك. بغيف القائمة متاعنا متنوعة مختلفة كالمجتمع التونسي، سيت اون موزايك. وهذا ما يكون كان الثراء وانفتاح، وانا نؤمن بيه، وانا فرحانه برشا بالقائمه ذي اللي عبيد تعرفت على عبيد من جميع الفئات الاجتماعيه والمهنيه والعمريه.
الشعار متاعكم نابل ما تفرقناش وفي خدمتها ما نعيش. تقول لي شلمكم مالا كي انتم مختلفين هكا، كيفاش باش تلموا كيفاش باش تخدموا؟ نقول لك اللي لمنا هو حب نابل، هو غيرتنا على نابل، هو ايماننا اللي نجموا نخدموا نابل بالتريف. on n'a pas des ambitions راهو نعشنا، لا بالحجيره 5 سنين مش برشا راهو. شعارنا من هنا جا شعارنا نابل جمعنا وما تفرقناش وفي خدمتها ما نعياش. راهو الشعار ما جاش هكاكا، خدمنا عليه، عملنا ان برين ستروميك وكل واحد عطى فكرته، وفي الاخر هذا اللي صوتنا عليه على خاطر اللي اقرب لحساسنا، واللي 30 عضو في القائمه ذي دخلوا للقائمه اللي هي راهو ما ننساوش العمل البلدي عمل تطوعي، راهم العباد حاطين من وقتهم ومخلين عائلاتهم ومخلين يخدمهم باش يخدموا البلديه، باش يخدموا النوابليه راهو قبل ما يخدموا نفسهم. واضح. ناخذ فكره على البرنامج اللي محضرينه مدام نجلة. قبل ما نعطيك فكره على البرنامج خليني نقول لك بلديه نابل كيما بلديه تونس الكل، كيما كنت نسمع في مدام ألفة قبل أنا بلديه معموره، بلديه تونس الكل منذ 7 سنوات تشكي من نفس المشاكل. راهم شنو المشاكل؟ مشاكل نظافه ورفع النفايات. كنت نسمع مدام ألفة جبدتها الحكايه. مشكله الطرقات المحفره، مشكله التروتوارات المكسره واللي محتله من القهاوي ومن الكراهب، التروتوارات اللي نسي اليوم لا تنجم تمشي بكروسه بيبي ولا الراجل الكبير يجم يمشي بعكاز. مشكله التنوير العمومي اللي نتعديه ونلقاوه يشعل في النهار وطافي في الليل. مشكله البناء الفوضوي، مشكله الانتصاب الفوضوي، مشكله النقل، مشكله الامبوتياج. نابل اليوم ولا الامبوتياج ما عادش عنده وقت في كل وقت من نهار، وما عادش عنده نهار في الاسبوع في كل ايامات الاسبوع. هذوما المشاكل. مشكله البطء الاداري اليوم مش في نابل بركه، في كل بلديه تونس باش تمشي تطلع نامبورت كيل بابي رخصه، باش تمشي تطلب معلومه ماهيش باش تطلع حتى شيء، تحير وما تعرفش مين تاخذها وتعدي نهار وانت من البيرو لبيرو من الاداره لاداره. دونك هذوما مشاكل خلينا نقولوا دي بروبليم كومان لكل البلديات. اما نابل عندها مشاكل خاصه بها. خليني نقول لك 3 مشاكل اللي انا شخصيا يغيظوني برشا. نابل عندها مشكله شط البلاد، بحر البلاد احنا نقولوا. بحر البلاد كلاه الانجراف. بحر البلاد ما عادش اسمه شط البلاد ولا اسمه حجر البلاد، ما عادش فيه رمل. ومشكله راهي ماهيش نابل بركه تعاني منها، بريسك المناطق الساحليه نتاع تونس الكل تعاني منها، واللابال تخدم على المشكله هذيا، والحل موجود راهو ماهوش امكانيات خارقه العاده. طب بعد نرجع له الحكايه هذيا. المشكله الثانيه اللي في بلديه نابل اللي يخصنا احنا نابل هي الصناعات التقليديه. نابل اللي كادت تموت في نابل اللي فيها أكثر من 3000 حرفي. نابل كل برا تقول تريزا نابلية، غرزة نابل لو بوان دو نابل اسمه معروف في العالم. احنا ما عادش نلقاو بريسك طرازة باش ترزلنا. عندهم مشكلة، وكي نقول 3000 حرفي راهو شوف قداش من عائلة وراه. والمشكله الثالثه والاخيره مش باش نطول عليك هي مشكله الترينو اللي كل عام يقتل ويتم في العباد. الترينو اللي النوابليه فدوا وراوه غول ويحبوا ينحيوه، مش هذاك الحل راه. اما مشكله موجوده ويلزمنا اليوم نجبدوها ونعانيو او موان نحطوا دراسات فيها. واضح. تعطينا فكرة على أهم لي بوان اللي موجودين في برنامجكم مدام نجلة. برنامجنا قائم على 5 محاور. مش نذكر لك من كل محور بعض النقاط. نبدأ لك بالمحور الأولاني اللي هو الثقافة والرياضة. اللي نحبوه احنا نحبوا نعملوه، نحبوا نشجعوا الفنون الشارع. نابل ولات في الليل مهجورة وفي النهار شبابها في القهاوي. النوابليه ما عادش عندهم الشباب، تقول له ما عادش عنده وين يمشي، يقول لك انا نمشي دار الشباب اوقات اداريه، انا اوقات اداريه نقرا. نابل اللي هي بلاد المسرح ما عادش عندها الثقافه. نحبوا ندعموا نوادي الثقافه الثقافيه والرياضيه والمكاتب العموميه. نابل ما عادش فيها سينما اليوم، دونك احنا نحبوا اليوم باش تمشي سينما لازم تضربها الحمامات سود. دونك حل
مش صعيب برشا نحبوا نعملوا مكتبة ملتي ميديا. يجب الصغير يمشي ياخذ فيلم يحطه ولا فما اكسبوزيسيون فما بروجيكسيون. نحبوا نشجعوا على الرياضة للجميع. هو سلوغان تاع لو راهو. اما نابل بدنا نرجع لك بعد ما فيهاش باركور سونتي مثلا. نحبوا نشجعوا على الرياضة للجميع بتهيئة ملاعب أحياء. عندنا برشا بطحة الولاد الصغار يحبوا يلعبوا فيها، ماذا بيهم يلعبوا، اما هاو محجره، هاو مش معموله، هاو ما فيش ضوء، هاو ماهيش في 3 دقائق مدام نجلة نكملوا لي بوين اللي موجودين في البرنامج. ابارامون خذيت برشا وقت تحليت خاطر حاجه راهي مش نكملوا. النقطه الثانيه هي البيئه والصحه والنظافه. كما البلديات الكل رفع الفضلات. عندنا احنا حل موجود راهو حل تونسي، هما نفايات انتيغي سيمي انتيغي وصنع تونسي وصنع محلي. دونك نجم نحطوهم 10 راهو كل قطعه تستفرد في البوبيلات اكسيتيرا. نحبوا نوفروا ادواج للشاطئ للعائلات اللي تمشي تعدي نهار كامل في الشاطئ ما تلقاش به. نتعدى لك النقطه الثالثه هي البناء والتعمير والنقل. تهيئة الطرقات الرئيسية والفرعية اي سورتو تهيئة مدخل نابل راهي مقر الولاية، وكي تدخل في نابل ما عندكش لامبرسيون اللي هي مقر ولاية. الإنارة العمومية بالطاقة الشمسية وقت اللي يمكن، إحداث مأوى للسيارات اكسيتيرا. خلينا نتعدى لك الصناعات التقليدية. النقطة الرابعة نحبوا نعملوا على تنمية الصناعات التقليدية وتطويرها بتنظيم معارض دائمة، معارض للعرض والبيع. وحاجة أخرى نحبوا نساعدوا الحرفيين على اندماج القاعدة الرقمية المحدثة من عند السيبكس، موجودة ما يعرفوهاش اللي موجودة. النقطة الخامسة هي الميدان الإداري. الرقمنة والرقمنة راهو الباب السابع من الدستور اللي هي السلطة المحلية يجبرنا باش نشاركوا المواطن. ماهوش خيار، ماهيش مزية. وباش نشارك المواطن يلزمني نعمل له الرقمنة، يلزمني نعمل له الرقمنة العمل البلدي للشفافية. ويلزمني نعمل له باش ناخذ رايه باش نسمع اقتراحاته. كيفاش مش كل واحد جاي يدق على بلديه هو راي، لا، بالرقمنه وباللي مويان انفورماتيك الموجودين. ولا هذوما هما لي بوين اللي موجودين في البرنامج. دونك في دقيقه مدام نجلة نخلي لك الكلمه الاخرى بشنو الميساج اللي تتوجه به المتساكنين ولايه نابل. انا حبيت نحكي لك على الموارد كيفاش باش نعملوهم، خاطر لي بوين هذوما دو بروغرام ما همش سون رياليست. نجم نعملوهم بالموارد اللي يعطيهم لنا الدستور، اللي تعطيهم لنا المجله الجديده، مي سي با كا. خلينا نتعدى لك الميساج اللي انا يحز عليها برشا، اللي هو يا ناس يا نوابليه راهو العزوف ومقاطعه الانتخابات ماهوش حل. راهو مش نقدموا ببلادنا هكاكا. راك ما تمشيش تصوت مش ياخذ صوتك حد اخر. اي امشي وادرس واعطي صوتك للي تراه اكثر كيفاش نقول لك عنده الخبره. عنده إليك مش يفرقنا بين واحد وواحد. واضح. يعطيك الصحة مدام نجلة. أكيد إن شاء الله بالتوفيق، ومرحبا بكم معنا على كاب اف ام. كاب اف ام الكلمة ليك.